الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. مرحب حباب العيد اللقيا واللمة. طلاب الأعزاء والطالبات بجامعة شندي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل سنة وأنتم طيبين، ونسأل الله العلي القدير أن ينعم عليكم بالصحة والسلام والعافية وأنتم تستمتعون بالعيد بين أهلكم. فهذه بمثابة عيدية مسقرة إليكم جميعا، وأتمنى أن تكونوا بخير، ونوعدكم إن شاء الله بعد العيد سوف نبدأ جدولة واجتماعاتنا الخاصة بنزول الدفعة المختلفة، وفي كل لحظة سنوافيكم بالجديد عبر جدول مفصل. وكل سنة وأنتم طيبين. مرحب حباب العيد اللقيا واللمة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نهني الإخوة طلاب جامعة شندي بحلول عيد الأضحية المبارك، ونتمنى من الله عز وجل أن ينعاد علينا ونحن ننعم بالسلام والرخاء في جميع ربوع السودان. ونشكر الإخوة في ملتقى طلاب جامعة شندي لإتاحتهم لي فرصة تهنئة طلاب جامعة شندي بحلول عيد الأضحية المبارك، ولكم الشكر أجزله. مرحب حباب العيد اللقيا واللمة. يومكم الحلوين تصابحنا، بنرجع نحن مجبورين نسامحكم حبايبنا. طلاب جامعة شندي، كل سنة وانتم طيبين، أضحى مبارك، ينعاد عليكم باليمن والبركات، مزيدا من النجاح والتفوق. براح دربي، كلية علوم المختبرات الطبية. مرحب حباب العيد اللقيا واللمة. Egon añan la aña lisata la comalero ni sal ma inta seli ma inta arafat la nena. مرحب حباب العيد اللقيا واللمة. أحبابي وزملائي وأخواني بجامعة الشندي، كل عام وأنتم بخير، وكل سنة وأنتم طيبين، وإن شاء الله دائما موفقين يا رب، وربنا يحقق أمانيكم جميعا، وكل عام وجامعة الشندي بخير، وربنا يحقق أمانيكم يا رب. مرحب حباب العيد اللقيا واللمة. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني طلاب وطالبات جامعة شندي، كل سنة وأنتم طيبين وعيدكم مبارك، وينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية، وإن شاء الله يا رب تأمين والآمين. مرحب حباب العيد اللقيا واللمة. السلام عليكم وصباح الخير، وكل سنة وانتم طيبين، وعيد أضحى مبارك على الجميع إن شاء الله، وربنا يحقق الأمان.